السلام عليكم، toujours مع جديد. عندنا Neutrogena هذا l'original 75,000. عندنا دخلنا لكم L'Oréal Silver، هذا l'original، هذا sans sulfate و même temps اللي مدايرين les mèches يزيد يصفر لهم les mèches. L'Oréal الاخر هذا تاعو shampoing violet، صافي تغسل بيه. هذه اللي شعرها par exemple دايرت له les mèches ولا هذاك يزيدوا يبيضوا les mèches تاعها ويصفروا. شنو هذا؟ ما يفزتش الشعر parce que sans sulfate، يعني الشعر يولي حرير. يعني même اللي داير الكيراتين والبروتين ما تخافش، تغسل بيه بالضمان. هذا في l'original ثاني ال prix تاعو bon prix وغير 150، 150 برك. عندنا gel intime هذا ثاني كالعادة 28، 28. عندنا ثاني شنو يا ربي دخل عندنا la gamme Forever هذه، بصح خلاصو فيها les produits، بقى فيها غير ال gommage وهذا مكمل غذائي. هذا Forever جديد هذا ثاني او bon prix ثاني. وعندنا la gamme Forever bon prix. عندنا gel nettoyant هذا ثاني 38. عندنا ثاني les crèmes هذو anti-rides Qualiderm غير 25، 25,000 anti-rides 25. عندنا les fonds de teint ثاني Bourjois هذو un bon prix. عندنا ال Revlon هذه l'original. عندنا ال highlighter هذا 9000 وزاد دخل، كنتو ضالين تحوسو عليه. ها 9000. عندنا السيليكون هذه تاع الحوافر هايلة ب 15,000 برك، 15,000. اللي عندها les douleurs في الحوافر ولا عنده حوافر يسطرو هذو مليح. الملو كيف ال fard à joues ثاني 11,000. palette هذه 23. عندنا ال gel douche هذا ثاني كبير هايل رو bon prix. La gamme هذه gel douche هذا 23 ثاني هايل. عندنا ال Silver هذا ثاني 49، 49. هذا وهايل ثاني les mèches يصفر les mèches. كاين بزاف حوايج، انا نعطيكم un peu près برك، كاين بزاف. Qualiderm جديد 38، 38. La gamme Viola.